هذا الفيديو هذا كيدار من بعد الواقعة ديال السقوط المثير الشاب من الطابق الرابع المقر ديال الفرقة الوطنية. انا ما غندخلش في التفاصيل، ولكن نقدر نقل لكم التجربة ديالي. كانت عندي واحد التجربة مع الفرقة الوطنية. الفرقة الوطنية هي واحد الفرقة اللي كتخدم خدمة نقية. كيجيو عندك للدار، جايين قاصدينك، كيدقوا الباب، يا تحليهم انت يا يحليهم شي واحد، المهم باغينك انت. يا اما يكون عندهم اذن بالتفتيش وكيدخلوا بغيتي ولا كرهتي، يا اما انت كتكتب لهم الاذن وكيدوز في المحضر ديالك، كيقول لك بغينا ندخلوا، الا كان بغيتينا ندخلوا كتب لينا واحد الاذن، وانت مع ما داير والو. بحال الحالة ديالي انا، قلت لهم انا كتبت لهم، جبدوا لي ورقة، جاو في الجيب فيها اربعة الناس، طول 200 متر و90، l'âge ما بين 26 32 34. التعامل ديالهم انا ما غنلحس الكابل حتى شي واحد، ما هم خوتي ما هم عائلتي ما هم والو، هم فرقه وطنية. تعامل عادي، تعامل عادي، ما كاينش العنف، ما كاينش التعنيف. جايين لك عندك واحد الشكاية، جايين لك، دخلوا من بعد ما وقعت على الاذن بالدخول، دخلوا شافوا الدار، خادوا التليفونات، خادوا داك الشيء الاجهزة اللي باغيين يبحثوا فيها، وكان معاهم ضابط. هاد الضابط كيكون في المدينة ديال الاعتقال ديالك، الا ما كنتيش في كازا، حيت الفرقة الوطنية كاينه في كازا. الا كانوا غيجيو عندك مثلا شي مدينة اخرى من غير كازا، ضروري كينسقوا مع شي ضابط عارف المدينة ديالك ازيد، وكاين تنسيق مع النيابة العامة. كتهبط معاهم، كتركب اللور، كاين واحد في اليمين وواحد في اليسار وسايقين بك، كيمشيو للمحكمة ديال مدينتك، كياخذوا الموافقة بان هذا السيد راه خدناه. النيابة العامة كتقول لهم واخا سيروا، حيت النيابة العامة هي الكاميرامان، هي المخرج، كتشوف التفاصيل، ما غيجيش يهزوك يختطفوك ويمشيو. النيابة العامة هي اللي كتحرك الملف. غاديين بك لكازا، وصلتي كاين هذاك ال rez-de-chaussée السفليه، السفليه كتدخل منها، ما كتدخلش من الباب الرئيسي. الطوموبيل اللي هازينك بها الجيب فيها اللاسلكي، كيصونيو كيقدروا كاع يصونيو عليك بالتليفون ديال الجيب ويقول لك فلان بالفلان، حنا راه الفرقة الوطنية حدا الباب، هبط. الا كان عندهم النمرة ديالك ومتاكدين ما غديرش لهم واحد التعنت، ما غاديش تهرب ما والو، كيف ما وقع في الحال ديالي انا. صافي كتدخل بالطوموبيل ديالهم، كيستاسيونيوها في ال rez-de-chaussée، كيطلعوا في l'ascenseur. هادشي راه ما كاين لا menottes لا والو، من مينطينك ما والو، كنت مطالع premier étage، deuxième étage، troisième étage، ربما ال quatrième étage اللي فيه مجموعة ديال البيروات، bureau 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 bureau. الا غمضوا لك عينيك ودخلوك تماك تقدر تقول انت راك في ميريكان FBI، بداك التطور اللي كاين في داك المقر. كتدخل كتلقى جوج بيروات، بيرو واحد فيه جوج مكاتب كبار، مكتب فيه واحد جوج ضباط ومكتب فيه جوج ضباط. كيشدوك وحدين من دوك جوج ضباط كيريحوك. سلمتي لهم الهواتف ديالك، مشاو للخبره، كيبداو يهضروا معاك على الشكاية اللي عندك، وكيصندقوك وكيستفسروا منك وكيحطوا معاك النقاط على الحروف. كنهضر على الحالة ديالي، كتمشي الاجراءات هكذا 11 9 ديال الصباح، 10 11 12. الا قلت لكم انا شي حوايج ما كنحس الكابل حتى شي واحد، كنقول الحق. وصل الظهر، ادى الاذان، واحد الضابط قال لي واش بغيتي تصلي؟ قلت لهم الا كان ممكن. كان واحد الزربيه جبدانيه صليت حداه تماك، الشراجم محلولين، الشراجم كاينين، ما كاينش grillage، الشراجم محلولين، ما كاينش ال menottes، وكيبقى معاك ضابط وكاين ضابط اخر وكيهضروا معاك. انا كنقول في حاله ديال واحد ملي دخلوا للدار عنده وكيفاش تهضروا معاه وكيفاش تواصلوا معاه، امنوا على هذا السيد ما كاين لاش يدير شي رده فعل. هذا السيد ما يمكنش يضرب شي واحد ولا يهرب ولا ينتحر، مزوج بوليداتو، خدام، كيقرا، بوريقاتو، ماشي شي واحد اللي بزناز ولا clochard ولا شي بارون ولا شي واحد اللي يقدر ما يخليوش بوحدو، يكون معاهم الدعم، ويفكروا 1000 مرة ان هذا السيد يقدر يدير شي حاجة، كتكون عندهم استباقية. سالاو التحقيق ديالهم، اتصلوا بالنيابة العامة، واش هذا السيد يخرج في حاله سراح ولا يعتقل؟ قال لهم الحراسة النظرية. وعيط قال لي العلوي، قال لي معنا واحد الدري الله يحفظك، وديك الساعة وصل قريب للمغرب، قال لي واش كاين شي ماكله؟ قال لي غنديبانيو، حيت خصك تكون déjà من الصباح ملونسي لك شنو غتاكل، انت جيتي معطل فالماكله كيكون فيها واحد ال plan. صافي كيهبط معاك بوليسي، دابا انت صافي سالات الفرقة الوطنية المهام ديالها شبه رسمي، حيت غيعاودوا الغد ليه واش غيزيدوك 24 واش 48، وهي ديك 48 و 24 و 72 راه هي تحقيقات. راه كتمشي لل cellule ديالك ديال الحراسة النظريه، وكيرجعوك ثاني يركب في نفس البنايه، كيتحاوروا معاك ويعمقوا معاك البحث ويعاودوا يرجعوك على حساب شنو النيابة العامة كتشوف في الملف ديالك. مشيت 24 ساعه، جبدوا لي داكشي اللي غنقسم الله. cellule فيه حتى بوحدك، فيه طواليت وفيه lavabo وفيه ماشي ناموسيه، سرير ديال البيطون، واحد كتفرشو وواحد كتغطي عليك، en face منك الحيط، وبوليسي كيكون في ال couloir غادي جاي، و cellule حدا cellule حدا cellule. 24 ساعة سالات. الصباح كاين الفطور، يعطوك فطور، في الغداء ال goûter. كتحبس عندك 24، 48، سالات لك 48. النهار الثالث اللي هو سالات 48، كيجيو ناس الفرقة الوطنية الصباح. البوليسي اللي كان حقق مع، ماشي اللي حقق معاك، البوليسي اللي ملي كيبغي يدخلك الاعتقال كيكون واخد لك مثلا مكانه، خاتم، كيقول لك: خويا، واش هادشي هو اللي شديناك به؟ ها انت راه غتمشي للمحكمه، ومن المحكمة ها انت خويا، حنا تفارقنا خوت، تلاقينا خوت، الله يفك سراحك، سالينا. الفرقة الوطنية اللي شداتك مع الضابط ديال المدينة ديالك اللي نسق معاهم كيركبوا معاك في estafette. المرة الاولى جابوك فاش؟ بالجيب. المرة الثانية ما غيديوكش بالجيب، وليتي رهن الاعتقال، تقدر من تماك للحبس. يجيبوك في estafette بال menottes، ولا estafette فيها كاميرا صوت وصوره، يعتقلوك كام menottes، كيدخلوك المحكمه. كتمشي للجيور ديال المحكمه، كتسنى الجلسة ديال، ماشي الجلسه، كدوز عند القاضي التحقيق، كيعيطوا عليك، كتدخل عند قاضي التحقيق مرفق بالمحامي ديالك الا كاين. خويا سي محمد، فلان بالفلان، انت هو فلان، هذا المحضر واش سينيتي عليه؟ مكره؟ لا، ماشي مكره. قريتيه؟ قريته. ما كاينش شي واحد ضربك؟ ما كاينش اللي هددك؟ ما كاينش اللي كذا؟ باش نعمقوا معاك البحث، باش نعمقوا معاهم البحث ونزيدوا التمديد. يقول لهم كلشي بخير، هذاك الشيء اللي كاين هو اللي كاين. تحال الى الجلسة الاولى. المحكمه، الرئيس كيقول لك: انت فلان بن فلان بن فلان، عندك تهمه كذا وكذا، الجلسة الاولى رقم شهر كذا وكذا. كترجع، كيديروا لك ال menottes انت وصديق ديالك اللي، المهم انت وشي واحد menottes مشاركين فيه. مع العصر ولا قريب المغرب كيساليو كاع الجلسات واللي غيتعتقل واللي كذا، كيركبوكم في estafette وكيديكم السجن اللي في مدينتك. كيولي عندك رقم ديال الاعتقال. دوز عند الطبيب، واش كتعاني من شي مرض؟ واش عندك كذا وكذا؟ كتفايا، كيعطوك مانطا، جبانيه، لعيبات، الشيته ديال السنان، صابون، شامبوان. دوز البواجده ال prévenu، كدوز جلسه، جوج، ثلاثه، اربعه، تحكمتي كتفيك، ما تحكمتيش بقيتي في البواجده. خرجتي، الله يسهلنا وعليك. سيد الظروف اللي عاشها باش يوقع ليه هذا الموت هذا. حنا غير قلت لك غير قصتي وقصة بزاف الناس اللي دازوا في الفرقة الوطنيه، والله تعالى اعلم.